وجمع البيانات والمعلومات عنها وعن اللي جواها بدقة وأماكنها بدقة. بقول كده ليه؟ عشان محدش يفتكر إن إحنا بنقوم نوجه ونعمل أعمال عدائية ضد مدنيين. هقول لكم أمر أول مرة أتكلم فيه في العلن، يعني في رمضان كانت عناصر إرهابية بتفطر بعدد ضخم، لكن تم إيقاف الضربة عشان كان في أطفال ونساء موجودين ضمنهم. أنا بقول الكلام دوت عشان الناس تبقى عارفة إحنا بنتعامل مع الأمور دي إزاي، وصبرنا وحلمنا والقيم اللي إحنا بنعتنقها وبننفذها إزاي. اتصل بي الأشقاء العرب كلهم، جلالة الملك عبد الله ملك الأردن، قدم التعزية، شعب وحكومة وقيادة، واكتر من كده قال قول لي ابعت قوات ايه عشان نجابه الخطر ده. طبعا رد فعل رائع ومقدر، وانا شكرته الحقيقه، قلت له يعني انا بشكرك وبشكره دلوقتي من خلال هذا اللقاء. وعايز اقول لكم برضو ان اشقائنا في السعوديه وفي الامارات وفي الكويت والبحرين كلهم كان موقفهم نفس الموقف ده. والشيخ محمد وهو بيتكلم معايا كان بيقول لي ايه القوات اللي انا ابعتها عشان احنا مع بعض. وده صحيح. الحاجة قوة عربية موحدة كل يوم بيتضح انها اصبحت اكثر الحاحا، ضرورة ملحة، لان التحديات اللي بتقابل المنطقة ودولنا تحديات ضخمة جدا، هنستطيع ان احنا نتغلب عليها لما نكون مع بعض. انا بوجه التحية لقواتكم المسلحة على الجهد اللي بتعمله، مش بس في المنطقة الغربية. احنا لما رحنا المنطقة الغربية كان فرصة للمصريين يعرفوا ان قواتهم المسلحة بتعمل ايه هناك. الكلام ده ما اتعملش في اليومين اللي فاتوا. قواتكم المسلحة موجودة في الاتجاه الغربي وديكم شفتم، والاتجاه الشرقي في اتجاه سيناء وديكم شفتم، وكمان مع حدودنا الجنوبية. قواتكم المسلحة لا تعتدي، قواتكم المسلحة لا تغزو أحد، إنما تحمي شعب مصر ومصر، وإذا تطلب الأمر المنطقة مع أشقائنا العرب.